السلام عليكم ورحمة الله. لا تنسوا الاشتراك في القناة فضلا وليس أمر. التشكيلة اللي غيدخل بها وليد الركراكي ويحل المشاكل اللي كيعاني منها المنتخب في جميع الخطوط، وخصوصا الوسط اللي فقد الشراسه وفقد التنشيط الهجومي والاختراق من الوسط والتسديدات، وحتى الدفاع اللي ثقيل اللي كيفاجئنا بالاخطاء فادحة والعقم الهجومي. بعيدا عن العاطفه، وبغينا ال plan A و plan B و plan C. في حراسة المرمى ياسين بونو، اشرف حكيمي، نايف اكرد، وبغينا نشوفوا عبقار في بلاصتو، شادي رياض اللي هو خفيف، ادم ماسينا ويعوضوا عطية الله. بغينا نشوفوا امرابط وبغينا يعوضوا اسامة العزوزي، امير ريتشاردسون بغينا يعوضوا العناوي، ابراهيم دياز وبغينا يعوض اوناحي باش تكون شراسة هجوميه، واخوماش بغينا يعوضوا تا عدلي باش تكون واحد الشراسه ويكون هجوم، تنشيط هجومي اكثر. كجناح ايمن بغينا حاريت ويعوضوا الصباري والزلزولي. وفي الهجوم النصيري بغينا يعوضوا امام ويتسودالي. وصراحة بيني وبينكم، انا ما كرهتش نشوف الصابري، التسديدات القوية ديالو، يكون حتى هو في الهجوم، يغير له المركز ديالو.